بإذن الله نسوي لكم طبخة خفيفة. التكنيك مو في الدياية، طبعا أنا بسوي دياية بدخلها الفرن وبسوي عيش أبيض. التكنيك أو الشيء الجديد اللي بسويه في العيش الأبيض. حلو حلو. فالحين ببتدي بإذن الله أتبل الدياية وبدخلها الفرن. يفضل هو يوم قبل، بس تعرفون أنا الإلهام ما يجيني إلا في نفس الوقت، يا مروشة تنزلي سوي كذي أنزل أسوي كذي، فيفضل يوم قبل أو ليلة قبل تبلون. زين. وبعد المقادير يعني بالقفش، الملح، البهارات، هاي السوالف كتابيا بكتبها لكم. الحين بحط ذي على ذي واخر شيء. بسم الله الرحمن الرحيم. عندنا عصير الليمون، بابريكا، كمون، كزبرة، وشوية ماجي بودر، البهارات السبعة، وفلفل أسود. عندي معجون الطماط، وعندي دبس الرمان، وعندي معجون الفليفلة. في هذه الطبق تقدرون تشيلون وتحطون أو تضيفون أي شيء أنتم حابينه حق تتبيلة الدياية. ونخلط وملح. التتبيلة قليظة بنزيدها شوية ماء. ننزل الدياي في التتبيلة، عقب نحط الدياي في البايركس. نجيب بايركس نحط بصل، تقدرون تحطون أي خضرة أنتم حابينها. نصف الدياي، وننزل باقي التتبيلة على الدياي، نغطيه، ندخل الفرن على درجة 180 من تحت لمدة ساعة ونص، أو كل واحد على حسب فرنه. ميم طا أما إيش معناته؟ الحين بنسوي بإذن الله العيش. عندنا هني توم وزنجبيل، وحاطين شوية ماي، بنخلطهم في خلاط العصير لين يصير سائل. وهذا الخليط على الضوء زيت دبل. عندنا البصل، أول ما تحسون إن البصل بيتحمر نزلوا ماي ثوم والزنجبيل، قعدوا حركوا لين شوية ينشف الماي. شوفوا شلون خف الماي شوية. الحين ننزل العيش ونخلط العيش شوي شوي عشان ما يتكسر. ننزل الماي الحار، ملح. ودائما من تنزلون العيش لازم تضووا بالقوة كذي. واحبان العيش شوي لين، ما احب نثري، فاذا اللي يحب نثري قلل الماء، لا تحطوا الماء وايد لان العيش الابيض هني بنش بس ما بنش خلاص. ابتدى الماء ينشف بقى شويه، احط كم قطعه زبده، واحط على صوب زبيب سواء اسود او اصفر وزرش، واغطيه واحط تحته نكهه لين يجهز. جهز عندنا الدياي. لا تنسون الربع الساعة الأخيرية كشفوا عليه عشان يتحمر. واخذ الدياي واحطه هنا على العيش. لا تنسون البصل، أو إذا أنتم كنتوا حاطين خضرة على الدياي. الصوص هذه خلوا على صوب حق اللي يبي صوص يقدر يحط له صوص. وزينه بشوية بصل مقلي، تزيين ترى اختياري، وشوية بيضان اللي هو اللوز، وكسرة بحشيش أو بقدونس. بالعافية.